السلام عليكم لي زامي، كي دايرين بخير الصحة؟ معكم ابراهيم مهاو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو لانتيغراسيون سير واحد لانترفال ا بلس لانفيني. في الفيديوهات اللي قبل اللي كنت درت قبل، درت فيه ولا دوك لي بارتي فيهم غير لي زانتيغرال سير واحد لانترفال بورني ا بي. مزيان، هنا غادي نديرو واحد لانترفال ا بلس لانفيني. هنا غادي نعطيو واحد ليكزومبل قبل ما ندخلو مثلا لي كريتير de comparer des critères مثلا de comparaison ou les critères de convergence pour les fonctions positives ou pour les fonctions qui changent d'ici. يعني ومن بعد غادي نديسكوتيو لوكا مثلا لو كونفيرجونس لي كريتير دو كومباريزون لي كريتير دو كونفيرجونس ولا ديال لي ليميت بحال هادو. غادي ننتقلوا ان شاء الله لواحد ليكزومبل نديرو هنا باش بور لو كومبرون باش تفهموا مزيان ان شاء الله. وهنا غادي نديرو عاوتاني واحد ليكزومبل كيما درنا في ليكزومبل الاولاني في لانترفال ابي. لانترفال ابي درت لكم واحد ليكزومبل اللي هو هذا، يعني ديما كنستعملوه. الا كتلاحظوا هذا راه اون فوا لقيتي واحد لانتيغرال سو فورم سا، ياك كتقول ليه واش الا لقيتي، المهم كتشوف غير في الفا. الفا الا كانت انفيريور ستريكتومون ا كتقول ليه الوغ لانتيغرال اي كونفيرج. نفس الشيء غادي نديرو هنا، غنعطيو واحد لانتيغرال لوكا جينيرال. اون فوا لقيتي بحال داك الفورم ديال لانتيغرال غادي تقول ليه بويسك الفا ايغال كذا كذا اي انفيريور ولا سوبيريور على حسب شنو لقينا في هذا ليكزومبل، دونك لانتيغرال اي كونفيرج. اذا نتمنى تفهموا شنو كنقول لكم، واللي تفرج في لا بروميي فيديو ولا لا دوزيام فيديو راه غيعرف شنو كنقول ليه. اذا على بركه الله نديروا واحد ليكزومبل. توجور هنا البروبليم اون بلس لانفيني، يعني المشكل كاين لينا في بلس لانفيني. لا عوضنا بلس لانفيني، بلس لانفيني اكزومبل il dit que اولا واحد لانتيغرال ايغال لانتيغرال من بار اكزومبل من ا ولو كان جينيرال من ا تاع بلس لانفيني دو 1 سور اكس على بويسونس الفا دي اكس. مزيان، هنا غادي نديسكوتيو لي كا. سي الفا، supposons que alpha différent de 1. الا كانت الفا différent de 1 علاش غنحصلو اون بوز في دو اكس. توجور غنخدمو واحد الفي دو اكس ايغال لانتيغرال دو ا دو اكس دو 1 سور تي على بويسونس الفا دي تي. مزيان، كما قلت لكم البروبليم اون بلس لانفيني، يعني في الاخر غادي نحسبوا هاد في دو اكس كومبيان تيغال، غادي نلقاوها اون فونكسيون دو اكس. من بعد غنحسبوا لا ليميت لوغ دو في دو اكس لوغ اكس طون فيغ بلس لانفيني، يعني هاد اكس غنحسبوها بلس لانفيني بحال الا حسبنا الانتيغرال ديريكت من ا تاع بلس لانفيني. مزيان، ايغال الانتيغرال من ا تاع بلس لانفيني. مزيان، هذه قلنا ديفيرون دو 1، يعني بامكان لينا نديرو مثلا موان الفا دي تي. تي على بويسونس موان الفا هي 1 سور تي على بويسونس الفا. مزيان، هنا اكس عفوا. مزيان، و البريميتيف ديال هذه راه باينه، عارف حنا يعني سهله تخرجها. يعني بحال الا قلتي اكس على بويسونس موان 2، يعني تي موان الفا بلس 1 سور موان الفا بلس 1. لانه الا درنا لا ديريفي ديال هذه الشيء غتعطينا، هي غتعطينا موان الفا بلس 1 ياك فوا تي بريم فوا تي موان الفا بلس 1 ناقص واحد. وهذه راه غتمشي لينا، غيبقى لينا تي على بويسونس موان الفا وغادي نقسمو على موان الفا بلس 1، هي هذه غتبقى تي بريم هي واحد، غتبقى لينا تي موان الفا اللي هي هذه. المهم اي حاجه درتها في الوسط حاولوا ديروها نتوما في الوسط باش تبان لكم ان شاء الله. كنحاول غير نسرع شويه باش ما نطولش لكم في الفيديو، باش ما يجيكمش الملل ولا شي حاجه اخرى من غير الملل. المهم هنا غادي نديرو ا اكس ياك. غنحسبوا الصور ديال هادو اكس على بويسونس موان الفا بلس 1 سور موان الفا بلس 1 موان ا موان الفا بلس 1 سور موان الفا بلس 1. مزيان، بامكان لينا نعملو هي موان 1 سور موان الفا بلس 1 فاكتور اكس موان الفا بلس 1 موان ا على بويسونس موان الفا بلس 1. ياك باينه، غير عملنا بالمقام وحصلنا على هاد النتيجه، يعني هاد فيزيو اكس هي هادي. مزيان، حنا لقينا فيزيو اكس. دابا خصنا نحسبوا لا ليميت لوغس اكس طون فيغ بلس لانفيني، لانه لقينا البروبليم هو بلس اللي كاين في بلس لانفيني. مزيان، قبل ما نحسبوا لا ليميت خصنا عاوتاني حيت اكس باش غنعوضوه بلس لانفيني
يعني خصنا نعرفوا هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. يعني شنو؟ يعني نجي شكيتيو واحد الدوكا باغ اكزومبل سي الفا سي موان الفا بلس 1 inférieur strictement à 0 implique quoi? Alpha supérieur strictement à 1. مزيان. إلا جينا نحسبوا لا ليميت دونك la limite lorsque x tend vers plus l'infini du phi du x égale combien? La limite lorsque x tend vers plus l'infini 1 sur moins alpha plus 1 de x moins alpha plus 1 moins a moins alpha plus 1. مزيان. شوف الإخوان هنا هذه راه نيجاتيف، يعني بحال إلا قلتي شوف نشبهها مثلا بواحد العدد، هي هذه كمثال هنا في الداخل، هنا لا ليميت لوغس اكس تنفير بلس لانفيني دو 1 سور موان الفا بلس 1 ياك اكس هنا موان الفا بلس 1 موان الفا بلس 1. مزيان. هاد موان الفا بلس 1 إلي نيجاتيف، يعني موان الفا بلس 1 نيجاتيف أصغر من صفر ياك، يعني مثلا نختاروا هذه هي ناقص جوج ولا ناقص ثلاثة، ناقص شي حاجة، ناقص واحد العدد يعني نيجاتيف. يعني لا ليميت لوغس اكس تنفير بلس لانفيني 1 سور موان الفا بلس 1 ياك، و لا ليميت باغ اكزومبل دو نقولوا ناقص ثلاثة مثلا، هايدو كاع هادي لا ليميت لوغسكو اكس تنفير بلس لانفيني هي شنو؟ هي لا ليميت بلس لانفيني 1 سور اكس على بويسونس 3 اللي هي 1 سور بلس لانفيني على بويسونس 3 اللي هي 1 سور بلس لانفيني اللي هي زيرو. كنتمنى تفهموا واخا طولت في الشرح لانه سهله. هذه نيجاتيف يعني غادي تولي بلس لانفيني على بويسونس واحد الحاجه اللي نيجاتيف، يعني 1 سور بلس لانفيني اللي هي زيرو، يعني غادي تمشي لينا هذه لزيرو، اش غيبقى لينا موان ياك موان ا على بويسونس موان الفا بلس 1 سير هذه. كنتمنى سهله والله الا سهله، غير بغيت نشرح لكم ولكن طولت، سهيت كاع حتى طولت في سميتو عاودت ناقص 3 لا الى اخره، لان ولكن راه سهله ليسونسيال تفهموا. هذه غادي تمشي لنا لزيرو لانه كما قلت لكم اكس على بويسونس واحد لا بويسونس اللي هي نيجاتيف، يعني هذاك نزلوه لتحت غيكون على بويسونس واحد لا بويسونس اللي هي بوزيتيف، يعني واحد على لانفين اللي هي زيرو، يعني بقى لينا موان ا موان الفا بلس 1 سور موان الفا بلس 1. مزيان. هذه هي لا ليميت لوغسكو اكس طون بلس لانفيني دو في دو اكس، وهذا راه بطبيعه الحال فيني، يعني راه واحد العدد غيال. مزيان. هذا فيني. اشنو غادي نستنتجو؟ دونك l'intégrale du phi du x il converge, c'est-à-dire l'intégrale du i converge, donc i est convergent. مزيان. et quoi? Et l'intégrale égale la valeur moins alpha moins a la puissance moins alpha plus 1 sur moins alpha plus 1. هذا في لوكا ديال موان الفا بلس 1 انفيريور ستريكتومون لزيرو. غادي نشوفو لوكا ديال سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. مزيان. لوكا ديال موان الفا سي موان الفا بلس 1 ستريكتومون سوبيريور ا زيرو امبليك كوا الفا انفيريور ستريكتومون ا 1. مزيان. لا ليميت دابا غادي نحسبو دونك la limite lorsque x tend vers plus l'infini du phi du x égale combien? شوف هي لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de 1 واخا كتبت هادشي ماشي مشكل x moins alpha plus 1 moins a moins alpha plus 1 ياك. هذا راه بوزيتيف، بوزيتيف يعني بلس لانفيني على بويسونس جوج ولا ثلاثة ولا أربعة، يعني كتبقى ديما بلس لانفيني. كون كان هذا نيجاتيف غادي ننزلو بديك بلس لانفيني للمقام غتعطينا زيرو، ولكن هي بوزيتيف يعني بلس لانفيني على بويسونس مثلا جوج، يعني مثلا بحال قلتي بلس لانفيني على بويسونس جوج هي ديما بلس لانفيني، نقصتي منها واحد العدد كتبقى ديما بلس لانفيني مضروبه في واحد مقسوم على موان الفا بلس 1 اللي هو بوزيتيف، يعني بلس لانفيني واحد العدد بوزيتيف بلس لانفيني. يكون كان هذا نيجاتيف غادي نقولوا موان لانفيني، دونك ايتيغال بلس لانفيني. هذا يقال بلس لانفيني دونك كوا اي اون انتيغرال ولا بحال هكا اي ديفيرجون. مزيان. كنتمنى تفهموا هذا الشيء. علاش قلت لكم خصنا ندير كتيو ليكا الا كان هذا بوزيتيف ونيجاتيف. كان بوزيتيف
بلس لانفيني ديفيرج، كان نيجاتيف زيرو كونفيرج. مزيان. دابا كنا درنا لوكا ديال الفا ديفيرون دو 1، دابا خصنا نديرو لوكا ديال الفا ايكال 1. الفا ايكال 1. مزيان. الا كان الفا ايكال 1 دونك لانتيغرال اش غيعطينا؟ لانتيغرال شفتوه ا بلس لانفيني 1 سور اكس. 1 سور اكس راه باينه لانتيغرال، قلنا اي ايكال لانتيغرال من ا تال بلس لانفيني 1 سور اكس دي اكس. وهاد لانتيغرال راه سامبل اللي هو شنو هو الين دو اكس. مزيان. الين دو اكس من ا باغ اكزومبل تال بلس لانفيني. مزيان. اولا كي تيغال باغ اكزومبل لا ليميت اولا الين دو بلس لانفيني موان الين دو ا، ولا هي بلس لانفيني موان الين دو ا. هادي راه ما كاينلاش كاع نديروها اللي هي بلس لانفيني، يعني من هاد هذا من هاد السطر حتى لهاد السطر بلا ما ديرو موان بلس لانفيني موان الين، لانه باينه بلس لانفيني موان واحد العدد راه كتبقى ديما بلس لانفيني. اشنو كنلاحظوا هنا؟ لانتيغرال ني با فيني دونك اي ديفيرجون. كنتمنى تفهموا. وهنا غادي نديروا واحد الكونكلوزيون كما درنا في واحد المثال اللي قبل، اولا المثال الاول اللي كما قلت لكم. كاين هاد لانتيغرال بحال هذا الشكل ياك، كاين امتى كيكون كونفيرج الا كان الفا انفيريور سيكتومون 1. دابا غنشوف هاد ليكزومبل امتى كيكون لانتيغرال كونفيرج الا كانت الفا شنو. كونكلوزيون l'intégrale de a plus l'infini de 1 sur x à la puissance alpha dx est convergent si seulement si امتى لقينا الفا converge si seulement si alpha supérieur strictement à 1. فهمتوا ولا لا؟ هنا لقينا بلي الفا supérieur strictement à 1 لانه في اللوكال الاول بيناه بلي انه converge ملي كانت الفا supérieur strictement à 1، مي ملي كانت الفا انفيريور سيكتومون 1 ديفيرج. يعني عقلوا على هذه حتى هي. يعني كان عندكم هذه دابا ياك، هذه الفا ديالها هي الا كانت الفا انفيريور سيكتومون 1، وهذه انفيريور سوبيريور 1. اذا كان معكم ابراهيم مهاو. ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب الا كان اول مره تفرجوا في الفيديو. ما تنساوش ديروا لايك وشي كومونتير زوين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وكنتمنى لكم التوفيق.